هسه أنا لو عندي حظ بس لست محظوظا والله. بماذا تهذر يا فتى؟ لا شيء يا مولاي. لماذا لم ترتدي العمامة على رأسك؟ أين هو سروالك؟ لقد لبست الكابوي هذا. ماذا أفعل بالكابوي؟ اجلس. قبحك الله. لا شيء يرضيك أنت. هل حفظت النص جيدا؟ اتلو، اتلو بثقة. بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي هسه نرجيله عليتون عناء دقيقة ما يبقى عندي هذا النص والله. أجلب لك معها فحم؟ أرجوك مولاي. قاعد نلعب احنا؟ سجل لك. إلى أبناء الولاية ولكل من هم ودم. نعم لقد حذرناكم والحذر يقيك السفر. سوف يتم كشف المسروق. لا تخاف ذولا عرف ما يقصفون، لا تخاف كمل. سوف يتم كشف المسرور ونعرف أعداءنا من خصومنا. مولاي خلينا نصور بالشارع. راس شارع؟ اي والله. خايف من شي هنا؟ لا مو قصة خايف، بس نصور يم هذا بالقهوة. مولاي انت مبين متعاجز ابو القهوة، هو جيب لنا نرجيله وعلته ونعناع. سجل هك، سجل. دقيقة ما يطول بيدنا. سجل بابا سجل. النرجيله حرام حرام حرام. هسه اصدرت انا فتوى، سجل. اجل وسوف نعرف اعداءنا من خصومنا، ولن ينعم اي بشر منا ومنكم بالهناء والسناء والهيفاء والعلياء والعفاء. عافية، عاش ايدك عاش ايدك عاش ايدك. مولاي لعد لو جايب لي نرجيله علشون عناع. لك تعبر على القوانين لا اقوم اعقك هسه. عبر على القوانين. لقد بلغ الزيت الزبل ولن نعتمل الصمت مجردا. مولاي والله هسه مترهم ولا علشون عناع. شو تريد اسوي لك؟ بس كمل القوانين. يلا يلا بالحباب عافية. إليكم قوانيننا الخلافة الجديدة. أولا يمنع استحمام الرجل منعا باتا إلا للضرورات القصوى. بارك الله بك. لا يجوز للمرأة قيادة السيارة باستثناء المفخخة منها. بارك الله بك. سيقطع رأس أي جائع في الولاية لأن الجوع كافر. عافية. يمنع مشاهدة الدوري الإسباني وخصوصا الكلاسيكو، وأي فريق يدربه الكافر الزنديق بنيتيز لعنه الله. خامسا وأخيرا تشكيل لجنة للاهتمام بسوق الرقم. مولاي ذاك اليوم رحنا للسوق لقينا بس ولد. تنحل تنحل استاذ تنحل، راح تنحل. يلا قوم بدل هدومك. عافية. مولاي هاي سادسا شنو حرام التحشيش؟ هاي حتى ما تنقال والله. بابا الضحك حرام، اليوم يضحك باكر يقوم يدخن. قوم انت ملك علاقة. واكو ضحك وتحشيش بقد اللي سووه رحمه لوالديك.